تفتكر إن كل ما الزمن بيعدي كل ما مستوى ذكاء الناس بيزيد أكتر؟ يعني مثلا لو قارنا الناس اللي عايشين دلوقتي باللي كانوا عايشين من 2000 أو 5000 سنة، فهنلاقي الناس اللي عايشين دلوقتي مستوى ذكائهم أفضل ضعفين أو 3 أضعاف مثلا. خليني أقولك إن لأ خالص. ليه بقى؟ لأن الناس اللي كانوا عايشين في البداية كان كل تركيزهم على إن هم إزاي ينجوا من الحياة. يعني مثلا ما كانش حد عارف إن لو تعبان قرصه هيموت، ما كانش حد عارف إن الأسد أقوى من الإنسان، فكانوا لسه في البداية بيجربوا التجارب البدائية دي، فكان تركيزهم إزاي يقدروا يعيشوا وينجوا من كل الحاجات اللي حواليهم. وبعد كده بدأوا يركزوا اجتماعيا أكتر، فبقوا يكونوا زي فرق كده ويبدأوا يشوفوا المكان الآمن اللي يعرفوا يعيشوا فيه. فلما مجموعة جديدة تيجي على مكان في مجموعة تانية عايشة فيه، فهيحصل بينهم خلاف، فبيحاربوا بعض. فلما بيحاربوا بعض بيحتاجوا إن هم يعملوا حيل ومكائد عشان ده يكسب أو ده يكسب. فهنا بقى يشغلوا دماغهم أكتر في إن هم إزاي يكسبوا في المعركة دي. مع مرور الزمن كان ذكائهم بيشتغل في إزاي يبنوا وإزاي يعملوا حضارات وإزاي يعملوا كل الآثار والأهرامات وكل الحاجات اللي موجودة دي، لحد ما وصلنا للزمن اللي إحنا عايشين فيه دلوقتي، اللي لقينا كل حاجة تقريبا جاهزة. لقينا الأمن موجود، لقينا إن كل واحد ليه دولة وكل حاجة مجهزة وكل حاجة مفهومة ومعروفة، فبدأنا نركز على الرفاهيات على طول، فده اللي خلانا نبان أكتر ذكاء. لكن في الأصل البشر من البداية لحد النهاردة مستوى الذكاء ما اتغيرش بأي درجة، كل البشر مستوى ذكائهم متساوي تقريبا. فلو كنت فاكر إن الناس دلوقتي مستوى ذكائهم أعلى بكتير من اللي كانوا عايشين زمان، فخليني أقولك إنك غلطان تمام. وبس كده، لو عجبك الفيديو اعمل لي سبسكرايب عشان تشوف فيديوهات أكتر.